اول مره بدانا ننزل فيها لما بيحصل مشكله وبناخد واحد نوديه الشرطه، فالراجل بالظبط بيبدا يعمل لنا مشكله مع المنتهى، يبدا يعمل لنا مشكله احنا كمان ويقول لك طب احنا في المحضر او يستعصينا احنا بشكل فني. كل مره عندنا مشاكل مع التقنيه متكرره، وكل مره التقنيه مش بتتعاون معانا بالشكل المطلوب، او هي حتى ما بتنزلش. يلا شباب يلا شباب يلا شباب، انا يعني انا مرضي، ما عندناش مشكله، احنا مش عايزين نقعد، احنا عايزين نطلع نسافر في العيد ونطلع نبص ونروح نقعد مع قرايبنا وعيالنا زي الناس. عشان اول يوم كده كده بيبقى واصل، بس يا اما رجعت شغل يا اما بتقدر يعني ترجع شغل، يا اما بتقدر ترجع مدرسه، يا اما بترجع جامعه، خلاص كده يعني الشارع بيبقى مش راح دوشه وزحمه.